السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، معكم سايب جيمر. ايش بجديد في سلسلتنا المعتادة او سلسلتنا اللي تأخرنا فيها عليكم اللي هي تجارب ماينكرافتية. بس انا ليش تأخرت يا شباب؟ بدي اجيب لكم اشي نعمل فيه تجربة بس تكون جدا جميلة ومميزة عندنا، فاهمين كيف؟ ما بدي احط اي اشي ونعمل تجربة عليه، فاهمين كيف؟ اليوم جبت لكم mod جدا رهيب جدا بطل، راح نشوفه معاكم ونجربه مع بعض. واذا بدكم ال mod هذا راح احط لكم رابط ال Forge لانه بحتاج Forge، بحط لكم رابط ال mod تحت في الوصف. يا رب ما انسى زي دائما كالمعتاد، دائما بنسى بس للاسف. طبعا اليوم تجارب ماينكرافتيه راح تكون على حيوانات جديدة في ماينكرافت، حيوانات او وحوش جديدة في ماينكرافت. خلينا ناخذ السيف هذا. اشرد، في سيف ثاني، في سيف ثاني، خذ يا سيف. جبنا طلع السيف الاسطوري هذا. انا بفرجيكم ايش هذا السيف الاسطوري، بس خليني اذبح هذول الوحوش المزعجين شوي. هذول الوحوش معروفين، معروفين السلايم جدا easy تنهارت يعني. بس خليني هلا بفرجيكم كل شيء. خلينا كلنا golden apple سريع نهلت. طبعا نحتاج بهذا ال mod طبعا دروع، ناخذ لنا شوية دروع، نلبس لنا دروع ال diamond لانه نحتاج دروع diamond صراحة. اشوف اعطيني boots، ايوه اعطاني boots، حلو. طبعا عندنا سيفين، سيف ال diamond المعتاد المعروف اللي بيجي attack 7، وعندنا السيف الاسطوري الثاني اللي هو attack 20. مصدقين attack 20 السيف هذا، فراح يفيدنا كثير. طبعا راح نجرب كل الوحوش الجديدة في سلسلة اليوم. راح نبلش من تحت لفوق، okay؟ نجرب اول اشي، اول اثنين نرسبنهم. نرسبن الاول. اوه ايش هذا؟ لا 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 لا، يما يما، كل كل كل. انا ما شباب، انا شفت ال mod على صفحة وقلت خليني انزله ونشوفه معاكم، نجربه معاكم. كانها هاي البزاقه، شو بتسموها انتوا عندكم؟ هاي بنسميها احنا في فلسطين بزاقه. طلع بتخليني بطيء، بس خليني لازم اذبحها، لازم اذبحها. اوه اوه لا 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 لا، حنموت حنموت حنموت، حتذبحنا حتذبحنا. اوه والله قوية، والله انها قوية، والله انها قوية. طيب شو لازمنا notch apple. استنى game mode، والله لازمنا game notch apple يا شباب. notch apple، وين notch apple؟ خلينا بس نحط هون notch apple، اتوقع هون موجود. okay هات stack، هات stack، بدنا stack يا حبيب قلبي، هات stack ونهجم عليها. هلا وريها. طلع طلع مبطئنا قد ايش بتحط لي slowness، بتبطئني. تعال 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 تعال، نذبحها، لازم نذبحها يا شباب، لازم نذبحها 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 نذبحها. موتي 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 موتي. ول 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 ول. خلينا ناكل notch apple كمان واحدة، notch apple. تعال هجوم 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 يا صايب، هجوم هجوم هجوم. والله انه قوية قوية. ايش هذا؟ بتموت شوي. قديش يا شباب السيف معانا ال damage 20، بدمج 20، مصدقين تدميجته 20. وين راح تموت هاي الحلزون؟ حلزوني او البزاقة المعروفة هاي. والله منظرها غريب. يمه شد صار اشي. ماتت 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 ماتت، ذبحناها. نزلت لنا ايش؟ ايش هذا؟ hunt set loot in the. ورا اعطتنا عادية. موتوا انتوا، ايش بدكم؟ ايش بدكم؟ ها ها معنا السيف الاسطوري. شوف الوحش الثاني ان شاء الله ما تذبحنا. ايش هذا؟ اوه حلزونة صغيرة هاي. هلا هلا بال baby. ذبحنا امك قبل شوي ولا ابوك ذبحنا. ما مات مات مات. نزلنا برضو ورقة. ايش هاي؟ خلينا نقرا ايش مكتوب فيها. Ask your admin about how setting loot. برضو بعطونا نوتات او اوراق. خلينا هلا نجرب على ايش الثاني. okay نجرب الوحوش الثانية هاي. خلينا نجربها واحدة واحدة نشوف. ايوه على الترتيب، نجربهم على الترتيب يا شباب. نبلش من اول واحدة هاي نرسبنها. اوه اوه وحش ال dirt، وحش dirt. اوه ول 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 ول. والله ايش هذا؟ العب يا حركات، والله شيء رهيب والله. ايه ايه مت مت شباب يا شباب شباب مت. ذبحناه ذبحناه بضربة واحدة. والله انه منظر رهيب، والله انه منظر رهيب. خلينا نعمل بس هيك peaceful عشان يروحوا هدول الوحوش. بدناش اياهم، بدنا احنا وحوشنا اللي حاطينهم في ال game في ال mod هذا. يا شباب شفتوه؟ وحش من dirt. يا الله والله انا ما جربته ال mod، ما جربته، قلت خليني معكم نجربه. ايش هذا؟ ايش هذا؟ شو هذا؟ جمجمة، جمجمة طايرة. العب ولكم اشياء والله انه جميل. نشوف هذا البيض اللي بعده. ايش هذا؟ ايش هذا؟ نور؟ نور. اوه اوه ذبحنا ذبحنا النور. okay نشوف اللي بعده. ايش هذا هلا؟ ايش هذا الوحش؟ ايش هذا؟ سامعين؟ اوه نبض قلب. يا شباب شكله قلب هذا، خلينا نذبح القلب. ايه ايه ايش هذا؟ ايش هذا؟ خلينا كلنا نتش قبل، نتش قبل. كانه بزت لافا، خلينا نيجي على اللافا نشوف ايش بيجي من اللافا. حبيبي هاي اضرب لافا كمان مرة، خلينا نجرب انا اشوف اللافا ايش بتسوي لنا يا حبيبي. خلينا نروح على اللافا نشوف ايش بتسوي اللافا. اوه بتحرق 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 سريع، والله بتذبح، والله اللافا قوية تاعته. خلينا بس هلا نذبحه، بضرب من بعيد نبضات القلوب هاي تاعته. نذبحه نذبحه نذبحه. اوه صار سريع. لا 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 لا، راح نموت راح نموت راح نموت كلنا. نتشبل نتشبل نتشبل. ذبحناه ذبحنا. خلينا نشوف الوحش اللي بعده. نرسبنه على اللافا، نرسبنه على اللافا. اوه اوه ايش هاد؟ ايش هاد؟ كأنه boss، كأنه boss تاعون الإضاءة هاي، النور تاع النور هاد. خلينا نذبحهم خلينا نذبحهم. اوه boss هم كأنه مخ، كأنه مخ يا شباب. هذا مخ، هذا مخ يا شباب، والله مخ. العاب والله برسات والله جميلة رهيبة. ذبحنا. شوف اللي بعده. ايه ايه هي وين ودينا؟ لا نقلنا مكان يا شباب، نقلنا مكان. ايش هذا؟ كسر. سمعني الصوت؟ ايش هذا بسوي؟ ما يسوي شيء. ايه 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 لا لا لا، حنموت حنموت حنموت. اوه فتح في غرفة. اوه والله مكان جميل، والله مبين مكان جميل. ايش هذا؟ اخطبوط بعين يا شباب، الاخطبوط عليه عين. العب. موتوا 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 موتوا. نشوف اللي بعده، اللي بعده افتح لنا غرفة. هاي بيفتح بيفتح بيفتح، فتح غرفة ثانية. هلا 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 هلا، تعال تعال نذبحكم. ايه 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 بموت. لا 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 لا، شرد. والله ايش المغامرة هاي، والله رهيبة، والله جدا رهيبة. في جمجمة قبل شوي، وينها؟ هذا موت. وين الجمجمة؟ في كان جمجمة هون، جمجمة اختفت. خلينا كلنا نتشابل. بدنا يفتح لنا كمان غرفة. طلع ست مجمع براء كتير. ايش هذا؟ ايش هذا؟ اطلع ولا عنكبوت؟ عنكبوت كبير ولا لا؟ اي اي لا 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 لا، حنموت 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 حنموت. نتشبل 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 نتشبل. okay فتحت لنا غرفة ثانية. اوه pig man هذا اضاءة. اوه متنا. لا ايش هذا؟ يا شباب شفت ايش هذا؟ في اشي غريب، وحش غريب اجى قبل شوي. والله منظر غريب. خليه يفتح هذا، خليه يفتح. موتوا موتوا موتوا، بدنا دروعنا وسيوفنا. والله في وحش كبير شفتوه عملاق، هو نقلني، هو اللي مش قوية. وحش جميل والله، اسطورية شباب، والله اسطورية. اكتبوا لي تحت بالكومنتات اذا جربتوها واعطوني رايكم بانه اكثر وحش، او تعطونا صورته، يعني تصوروه وتعطونا الرابط الصورة في الكومنتات، نشوف احلى وحش او اقوى وحش برضه بوجهة نظركم ايش هو. اوه في شكله في وحش بيعطيني اوه slowness و dark وشغلات حلوة. okay خلينا نذبحوا هذا. okay نشوف اللي بعده كذا. نتش قبل كمان واحدة، والله كان نتش قبل كثير. okay خلينا نشوف هدول، نذبحهم هدول سريع، نذبح هدول نذبح هدول. اوه وحش الجمجمة ذبحناه قبل شوي، متذكرينه؟ وحش الجمجمة هاد. موت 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 موت. اوه اوه ابعد، نتشبل نتشبل نتشبل. ليكون هذا بحميه، في اشي حواليه، شكله هذا بحميه اللي حواليه. ايوه راح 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 حواليه، راح الحماية راحت تاعته، الحماية راحت. ايش هذا؟ موت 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 موت. هو اللي برسبنهم الصغار هدول، هو برسبنهم. تعال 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 تعال، موت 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 موت. ما بقدر ما بقدر. موت يا المخ يا المخ، موت موت. والله قوي. عندي ال attack انا 20 يا شباب على السيف هذا. اوه خلصنا المرحلة، خلصناها. هلا بنقدر شكله نرجع. ايوه بحكي لي استنى استنى، برجعنا على العالم تاعي. بس هي الوحش هذاك الكبير، ايش شو قصته هذا؟ في هون كان وحش كبير. اوه والله وحش عملاق، والله الوحش عملاق. وين اختفى؟ اختفى. اخر وحوش جاهزين تشوفوها يا شباب، اخر وحوش. خلينا نشوفها. بس في وحش هون وقع برا. yep خلينا نجيبه، نجرب الوحش الاول. اوه رجل آلي، رجل آلي شوف. اوه كل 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 كل. رجل آلي، رجل آلي، رجل آلي، رجل آلي. ايش هذا؟ والله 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 شباخر على الاخر، والله وحش وحش شباخر على الاخر. ابعدوا هيك. شو شو بتحكي؟ شو بتحكي انت؟ متنا؟ متنا متناش. لا لا اشرد اشرد يا صهيب، اشرد يا صهيب. اوه بزت لافا، بزت لافا علي. اشرد اشرد اشرد. Game mode. متنا متنا يا شباب. والله هذا وحش قوي، والله وحش قوي والله. شو الصوت؟ شكله بموتش هذا رجل حديدي. موت موت. راسه راسه. كيف نذبحه؟ كيف نذبحه؟ كيف نذبحه؟ بموتش شباب، بموتش. نجرب ال bow، فيهم bow، فيهم bow. خلينا نجرب ال bow هذا. وين بنضرب؟ موت موت. الشكل يا شباب هذا والله شكله ايه ايه. بضربني باجره، بضربني باجره. ركلني يا شباب، ركلني والله وحش جميل. طيب يا شباب رجعت اغراضي او رجعت ايش كان البيض الناقص، بس مش عارف انه هو حيوان. Spawn dragon، dragon. لا هذا بدناش اياه، بذبحنا هذا، بذبحنا يا عمي. بموتش والله ما بموت يا شباب، قعدت اضرب فيه سنة ولا مات. خلينا بس نحط easy ونجرب الوحش اللي بعده. خلينا نشوف الوحش اللي بعده. ايش هذا؟ ايه ساحر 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 ساحر. لا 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 لا، حط game mode. اوه game mode. فيش مش لابسين دروع احنا يا عمي. ساحر والله ساحر. كيف نلبسه؟ كيف نلبسه؟ ضربته ضربته ضربته. ياهو ياهو بلتمسش. ضربته ضربته. ياهو والله ياخده والله سريع. ياهو ياهو ضربته ضربته. زي هيك كل ما يجي يلمسه زي كأنه بيختفي هو. ضربته ضربته. طب خلينا نجرب وحش بعده الرسمة الثاني. اوه هذا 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 ذبحناه الاخطبوط. اوه لحظة لحظة، بذبحهم، ذبحهم هو. هاي طلعوا طلعوا. اتوقع هو ذبحهم. لا ما ذبحهم. شو خلينا نذبحهم احنا بس، نذبحهم هذول ونشوف. ضايل اتوقع ضايل وحشين. لحظة في هذا الوحش هذا ذبحناه، هذا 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 شفناه الوحش. اوه ايش هذا؟ ايش هذا؟ ونشوف اللي بعده. ايش هذا؟ اي ده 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 جماعة ايش هذا؟ شو الوحش هذا؟ خليه يذبح، خليه يذبح بس. ايوه مات. خلينا نشوف الوحش الدودة، وحش الدودة. هلا هلا بالدودة، هلا هلا والله دود. تعال موتي. هاي ما بقدرش المسها. ول قديش تبعدك زي السلايم، والله زي السلايم تعمل. موتي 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 موتي. ياهو ياهو والله ال mode جدا رهيب والله العظيم يا شباب اقسم بالله. طيب انا لهون بدنا ننهي الحلقة. الحلقة طولت الصراحة، واكتبوا لي تحت بالكومنتات اذا عجبتكم الحلقة هاي ولا لا. عن جد حلقة كانت مميزة ورهيبه. لا تنسى ال like والاشتراك بالقناة. كان معكم اخوكم سايب جيمر، بامان الله.